القدم. الشيء اللي راه عندي انا سهل مهل، يعني غادي نجيب لك واحد الغناء، des chansons ما غاديش تسمعها، واه des chansons تاع كاع les chanteurs، ça dépend، المهم منا من الجزائر. صافي، انت غادي تشوف les photos، يعني مثلا قال بزاف شاني نمد لك امثله، سمحيني شاني نمد مثلا نبدل مثلا كيما لاميا، يعني لاميا شابه، راك فاهم، نحطوها حداها بحر، انت تعطيني غنية قال كواتني في البحر. صحيح. غنية. يا ظالم يا قلشتك، هيا صاي تفهمنا. زعما علاش اليوم parce que راهي معنا الفرقة يقدروا، mais par exemple اللي يقدروا يعاونوه. يقدروا يعاونوه. يستعين يقدروا بصديق. يستعين بصديق، سو شنو يقدروا يعاونوه بمقطع موسيقي باش هو يقدر يعرف ولا الاغنية، mais ما تستعين يقولولوش. بصديق، تستعين. voilà. كي تشوفوا les photos، فهمتوا ال concept، تشوفوا les photos قولوا لي واش مغنيه. اي. parce que هيا. ماشي انا اللي حيدير les pompes اليوم. هيا، ما نشوفش، actif، اعطيني الاولى. هاد الغنية كارافانتشو باكداد. صح. هي. انا بكري فتحت باب بغداد، والله بكري مي كنت نية حميد بارودي مسكين. روح تشوف، زيدني الزوجة هاي يا ترى هاي قهوة هابس قارع. لا بس نستعين بصديق. عجبني كادر، عجبتني تنسى بصديق. لا حبس، اعطيني. حب العبرة. اسمح لي، نقول لك حاجة، équipe كيما هادي sûr. نعم. impossible تخسر. جيب لنا شوية تاع دوبينا القمر نعم والشمس. بدنا. هاي. القمر والشمس. لا، بصح جماعة خلوه يعطيني وما يعطيني وحده. شوفي، لا من بعد يستعين صديق. قنطوه مسكين. واه. c'est bon. مسكين زبير. لا انا بيناتنا، محمد لامين خويا نبغيك ونموت عليك، mais jusqu'à maintenant ما فهمتش. كيف؟ تاع شجرة ما خلاش بيكا القناطر، ما فهمتش علاه قاعد يجري موراها، ما فهمتش علاه. وديك المخلوقه خويا كان قال الله الله، ما فهمت. لامين اسمح لي، ما عرفتش تختار، اعطيني التصويره الثالثة. طالعه. دار ليهم direct. يا حمامي ودي سلامي، يا حمامي ودي سلامي للغرب، يا حمامي ودي سلامي للغربة. لا بس مسخوط مسخوط. واه ربح درياسه. ربحت رياسة. واه ياكم ودي سلامي للغربه. Oui. صح صح. برافو. même انا رابح درياسه نبغيه، mais ما فهمتش. ما فهمتش. ما فهمتش. لا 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 لا. انا برك حبيت قبل ما تكمل نعلق على حاجة برك. واه. يعني هذيك المخلوقه اللي قالت لنا اللي نحيوها، قالت الكادر، قالت له انت ما غنيت بزاف الطبوع وما يعني سيدي اذا ما غناش ولا اخر ثقافته وحدها، يعني واقيلا الواحد من اللي دوكا بين ثلاثة اكتشفهم، والفرقة الموسيقية اللي معاه باينة باللي متعوده على انها تادي العديد من الطبوع، غير تسمع ترفد rythme وتخدم به. هذا هو جاوبنا على ال commentaire. صح. امينه، je pense que زبير هو اللي غادي يدير كش حاجة parce que زبير راه خاسر ماشي. راني خاسر يا كادر. même انا ما نكذبش عليك، رابح درياسه كي سمعت اغنية فيها 20 minutes، في 20 minutes عطانا جزائر 48 ولاية وب l'adresse. ب l'adresse والله. قسما كذا 20 minutes، 20 دقيقة. كيما ارسم وهران هو اللي مش الناس غناها في minutes، عطانا كاع حومه بحومه في وهران. صح. ارسم وهران. الله يحفظك درياسه. باش نعرف les adresses. اعطيني. ربي يحفظ لنا شيخنا رابح درياسه. هادي. زينة سربيلاتي من قابسه للبراد. بزاف كادر. قول والله هي. ويا ولا راهم قايلين لك. ويا زينة ديري.